بونجور بونجور بونجور. شكل وجهي كيفاش امان، حالتي حليله وجهي. جفرة اختي باش تسوق باميل، اميل هبلتنا، اميل باش تشتري كنيك بس تعرفوها الناس الكل. هبلتنا. سلام علي. باهي مريقل، عايشك عايش خوي ربي يخليك. باهي عايشك عايش خوي ربي يخليك علي. حاسيلو اني لو 11. اي هبه هبوبه. بونجور بونجور. بسم الله يا ربي. حاسيلو اوني لو 11 توا ماشيين باش نعمل لو ديرني اسياج نتاع روب العرس. احنا اليوم يبدا عرسنا. هي اخر مره زغرت فيها المره دي بقدره ربي. تعرف زغرت تدلك نسيش على الاقل اول وحده زغرتت لي يا اختي، اول وحده زغرتت لي هبه. الكهوة توا ماشيين فاتنا بوشيبه. خديت من عندها التبجيله الاولانيه نتاع اليوم، وخديت من عندها زاده الروب جوز نتاع العرس. دونك فوالا ماشي باش نعملوا ليسياج اليوم. عنا عشاء اون فيت. معرفتش فسرت لهم انا في الفلوق الاول ولا فسرتها السواغي شنو. دونك فوالا اليوم عنا العشاء اي سواغي جان. دونك باش نلبس من الاول فوطه وبلوزه هكا تخي على فرونسيز تخي على اوروبيين، ومن بعد باش نلبس روبه من عند امين حجري عملتها سور مزور. فوالا كهو هذيك هو هذاش عنا بروغرام اليوم الفامي نتاع المسيو كيف جايين. دونك باش نتعرفوا على بعضنا، نتعرفوا على الناس الكل يتعرفوا على بعضهم اليوم. على غالب ما لقاوش بلايص باش يجيو قبل. دونك حسيلو تي باهي كي باش نتلموا احنا سي ديجا افا اتولي 619 يحلوا العشرة. كهو يا جماعه الخير. باش نمكيج زاد اليوم عند ايمان علوي. حاسه باش نسكم معايا لي بريباراتيف الكل ان شاء الله، باش كيما باش نوريكم هكا برشا حاجات في انستغرام، ولا مش باش نحل لكم لايف او موا وباش تقف معاهم ولا هبه امور فلوقات تصور فيديوهات. هبالكم هبه ريليت كونتنت. المهم تقف معنا امور كونتنت. يلا يا جماعه الخير هاكم معنا. قولي بونجور لجماعة اليوتيوب. حشيمة راي ريحانتك هكا كل شيء على ريري ريحانيت. باش نخرج هكا باش نعمل راي. قاعدين نعمل في المكياج توا يا جماعة. نمكيجو نعمل فون دو تان. قلت لك الموناليزا ما عرفتك صاي. باش ناخذ الغد انا ناخذ باس فون دو تان سينا. هاي مريقي لاي. خلينا نمشيو تنرجعكم بعد. نعرفكم بالابخي. تعرفونيش من غير شوافر، شفتوني من غير شوافر باو. مثلا جوست لي هكا البرا. شوفولي مش نورمال، مش هكا بيكاسو. هذيك بالحق ماهيش نورمال يمين والله. لي ديتاي نتاع وجهي الكل باين. فسختنيش اون فيت، فسختنيش بالفون دو تان. عندي حبه باينه، عندي هذيا خلتها بس خليتك امورها بس خليتي وترسويتي ودنيتي امورها واضحه. واللي يعجبك اسم الحق واللي يعجبكم في ايمان يا جماعه الاوز عملت لي اي لاينر لنا الا اوزي بور فيغ هذا في فمي. تعجبني
مع حوايج وبيان سور حوايج بي اون با توشي بيان سور يقتلوا حوايجك بالحق. انا نحب المكياج عليهم ما نعرفش يعجبني هكا ستيل نتاع الحوايج. سيد معاك بيكاسو صاحبتي صح بيكاسو. آخر مرة شفتوني فيها وقت اللي أنا نحضر في روحي خارجة من عند إيمان علوي. إي دوبي ضاعت الكاميرا في العرس، بريود العرس كيما لقيتها كان نهار اللي مشيت للكوكو بيتش معني نهار الاثنين. العرس كمل نهار السبت، لقيتها كان نهار الاثنين. أنا حبيت نبرتاجي معاكم أكثر من هكاك برشا. حبيت نبرتاجي معاكم تحضيرات العرس كل شيء حاسيلو، لكن قدر الله وما شاء فعل وما نجمتش الله غالب. دونك باش نحط لكم دي سيكونس من العرس طول الفيديو هذيا، وانا نحكي معاكم ونجاوب على اسئلتكم. ما كنتش باش نعمل انا اسك في الفلوج وكل شيء، لكن بما اني قصرت شويه اني ما هبطت لكمش معناها ما شفتوش التحضيرات وبيهايند ذا سينز وكل شيء، باش نعمل لكم عملت لكم اسك باش نجاوب على برشا اسئله اني ما كنتش نجم نجاوب عليها ولا ما كنتش نحب اني نجاوب عليها اصلا، معناها كومبرومي تضحيات كوا فوالا. لكن مش باش نعمل حتى حاجه ضد رغبتي معناها، فهمتوا؟ هاني باش نرجع للاسئله نتاعكم. لو طون اللي تيليشارجي برشا اسئله على الايفنت وعلى الديكور وعلى شنو استعملت وكل شيء. انا جاوبت عليهم ديجا في ستوريز هذوما الكل، لكن للاسف الشديد مانيش باش نحطهم على قلت خير من اليوتيوب يا جماعه اني نحط لكم كل شيء لهني هكا يقعد لكم كريفيرونس معناها، فهمتوا؟ قالت لي علاش ما تحطش على اون، خاطر ماهوش حاجه على اون تقعد، فهمت؟ حتى على اليوتيوب هكا I was a little bit مش متأكدة، بعد قلت هاي مش مشكل رحان مش باش نعقدها الحكاية، فهمتوا؟ كهو anyhow برشا أسئلة على كما قلت لكم الديكور والحكاية هذوكم الكل، وبرشا أسئلة على راجلي وبرشا أسئلة شخصية. نبداو بالأسئلة الشخصية باش نحطوهم على الشراء. علاش ما توريش راجلك على الانستغرام؟ به جاوبت عليه 1200 مرة، والمرة الأخيرة باش نجاوب عليه وما عادش باش نجاوب عليه. نوعدكم اللي هذه آخر مرة باش تكون فيها إجابة. علاش ما توريش راجلك على الانستغرام؟ قلت لكم ما يحبش، ما صدقتونيش. قلت لكم يحب يقعد حياته ديسكريت، لا مش نورمال عندكم انتوما. انا اللي غيظني اللي البرايفسي ديفينيشن عندنا تبدلت، ولات يلزم يبين الراجل، سينو فما ان سينو اللي ماكش معارفه تكذب علينا، فهمت؟ كيما واحده توا قبيلي نجاوب على اسئله في على مصر وكل شيء، قالت لي انت تكتب ماكش معارفه هذاك كله عملته على الانستغرام. معناها هو ظهر الطفله هذه تحب تستفزني بالحديث وهذاك هو معناها. اما انت كان بالحق عندك وسع البال انه تعملي ما يجيب صح عليك برجوليه، صح عليك معناها برجوليه بصراحه معناها anyways. دونك نرجع وما سابع لقيتها بهي. دونك راجلي ما يحبش، انا ما نحبش، الكلنا ما نحبوش، نحبوا نخليو علاقتنا اوف سوشيال ميديا، فهمتوا؟ ما نحبوش ما نحبوش العينين، ما نحبش حد يعطي رايه في راجلي ولا يعطي رايه في علاقتي مع راجلي. هما هكاك مش مخليني معناها يعني نورمال مسافره انت وامك، نورمال مخليه راجلك فواياج دو ناس، ونورمال انت شي همك، فهمت شنو؟ نجم نجاوب حتى انا منتن كيما هما عندهم اسئله منتن، حتى انا نجم نجاوب بالفم منتن زياده. اما نقول علاش مدخلهم، فهمت؟ ما نحبوش، نحبوا علاقتنا وعائلتنا وحاجتنا الانتيم تقعد انتيمتي. انا دارنا وجو بارطاج با برشا معاكم معناها، فهمتوا؟ انتم تبعوا في ريحان، تبقوش تبعوا في لا في راجلها لا في امها لا في اختها لا في بوها لا في خوها، تبعوا فيها هي، يا تقبلوها هي. مش عاجبكم تخرج بيناتنا فلسه يا معلم، بيناتنا انفولويني بلوكيني ميوتيني، اعملي اللي تحبي عليه غير اختيني، فهمتي؟ فريمون اختيني فوالا. دونك
هو اختار اولا انه انا جي سكوندي سون شوا و جي سوبورتي سون شوا. اللي ثانيا ما نحبهمش، ما يحبش يبان راجلي تونسي ولا مش تونسي، ماهوش تونسي، راجلي ذو جنسيه اجنبيه على تونس. مش معناها اجنبيه، مش معناها نو، معناها اجنبيه، ماهوش تونسي وبامبورت شنو تنجم تكون. شنية هو بالضبط حاجه ما تخص حتى بشر في الدنيا هذيا. سؤال علاش اخترت راجل اجنبي؟ ما اخترتوش انا، هو جاي ربي حبنا حبني نحبه جاي خذيته هذاك هو. معناها مش جيت وقلت انا قطه انا جو صرفه قطه صرفه جو اي او انت راجلي، لا، ما هو ربي حب وعمل محبه وموده بين القلوب، اتطورت العلاقه وعرسنا. مش انا جيت واخترت وقلت له انت باش نحبك على خاطرك انت ماكش تونسي. ما كان شي هو تونسي وحبيته راني خذيته. فهمتوا شنيا؟ ما فماش بعد اخر للعلاقه. معناها مش انا كي شفته من الاول ماهوش تونسي قلت اي برا هيش نحبه ديما، وفما صارت كيمياء شيمياء الله اعلم شنو صار، حبينا بعضنا خدينا بعضنا، سهله الحكايه من غير ما نحاولوا نعقدوها. لكن انا كنت متفتحه العلاقات غير عربيه معناها، ولا غير تونسيه، ولا غير اللي تحبوا انتم. فهمتوا شنو؟ كنت متفتحه ليها الحكايه ديك وحبيت جربت حصلت عجبتني خديت صحاوك هكا خير. هذه اجابه نجم تريح لكم ضميركم. اسكو العلاقه مع التونسي خير مع الاجنبي، ولا مع الاجنبي خير مع التونسي؟ فماش ما نجمش نجي نجاوبك عليه السؤال هذاك، خاطر فما اجانب نعرفهم صحابي مصاحبين فرنسيس، كنديين، ايطاليين، رومانيين، يعيفوا شيء يعمل الفضح. كاين الغيره، كاين فهمت الغيره والشك والبوسيسيون، وانه يكون هو توب رجله. قال شي كف ما تنطبقش كين على عرب، موجوده في بلايص الكل. صدقوني في امريكا، في كندا، في تشيكوسلافيا اللي تحبوا انتم موجوده. عندي صحابي معرسين برجال توانسه لا كريم دو لا كريم، خير محليهم كل يعطيو حرية نسيهم، ياخذوا حريتهم، كل واحد حر في حياته مع الاحترام والتقدير وفي اطار الحب محبه والموده. معناها فهمتوا؟ مش على خاطره تونسي معناها خايب، وعلى خاطره اجنبي معناها باهي، لا، ماهيش اون ريغل جينيرال، ماهيش قاعده تاع عمر، راهي ماهيش هكاك، لا با دو تو. وراني نعاودها لكم، انت اخترت، انا ربي حط لي في طريقي راجلي هذاك، جي هذاك مكتوبي، هذاك رزقي خذيته اكاهو بوان باغ. لا عرست بها على خاطره اجنبي، لا عرست بها على خاطره مش تونسي، لا هذاك مكتوبي، هذاك رزقي اليوم. فهمتوا؟ اليوم رزقي هو رضيت به، خاطرني مرتاحه معاه، فرحانه معاه، على راحتي، هو على راحته، اوني لي دو ايبانوي في العلاقه. العلاقه ما تتمحورش، العلاقه ما تتمحورش حوله هو، مش هو محور حياتي ومانيش انا محور حياته. انا محور حياتي، هو محور حياته، وعندنا حاجه كي سابيل اون في دو كوبل بيناتنا جامعتنا هكا. مريكل ان شاء الله عاد توا نكفوا على راجلي. روب العرس عندكم التبديله الاولانيه اللي ريتوني لابستها في الاول الفيديو، هذيك راهي فاطمه بوشيبه. من بعد في الليله هذيك عملنا سيتي اون سواري جون، عملناها عربيه، عملناها على تونيزيان، باش راجلي وعائلته يشوفوا كيسكو سي جو تونسي. وقبل ما يبدا العرس حبيتهم يدخلوا شويه في الجو ويعرفوا صحابي، يتعرفوا عليهم، باش ما يكونوش ما تكون لهمش شكرت نهار العرس وما يعرفوا حتى حد. دونك عملت لهم الفازه هذيك اللي هي اون سواري جون بيورمون جون وبيورمون عربي كيف. دونك عملنا فيها عشاء، عيطنا فيها الفرقه، الديكوراسيون كلها والفايب اللي تشوفوا فيه الكل عملتوا بيلي كوموند الزينوبه ايفانتيكا. دونك كل شيء نكتبه لكم لهنا. ايفانتيكا هي اللي عملته، هي اللي قادته، هي اللي حطت كل شيء الميزون بلاس هذيك. يرحم والدين والديها، جيت قبل بجمعتين اللي قالت لي اموري وطلعت لي الليله من احلى ليالي حياتي. عاونوها بروكار رياض كيف هما اللي عاونوها، يرحم والديهم. ils étaient très très sympathiques، ضحكنا لعبنا مع بعضنا، عملنا برشا جو. من بعد بدات الروبه الثانيه اللي هي روبه من عند امين حجري، سيتي اون روب سور ميزور. حبيت حاجه هكا فريش وحاجه
حاجه سوري شويه. فرحانه بها على الاخر كي عملتها avant 3 semaines de la cérémonie, avant 3 semaines de la soirée معناها عملتها. il était très attentif كل شيء عملناه باغ واتساب. جيت عملت 3 اسياج، واحد لوليني هذيك ما فما حد شيء، الثاني بلوز موا بدا يحط في الاستراس، الثالث قصتها هي والاستراس ما عطيتش عليها، لكن اول مره قصتها معناها كامله كانت نهارتها معناها نهار لو جور جي. حق نتاع ربي جيتي با ديسو. توا بالنسبه لو جور جي اللي هو لا جورني دو لا سيريموني، بسوس روبه بيضاء وروبه حمراء، سيتي اوفيرت باغ فاطمه بوشيبه. زوز هي لبستني معناها من عندها، هي يعطيها الصحه ويكثر خيرها. اون فام تري كلاس غافيني غاديوز، مفينها قديشها فينو قديشها فينو قديشها محليها قديشها سيسه. سي لو بلوز امبورطون. قديش تسمع الراي تقول لي، وقداش تعطي رايه يعني قصت حاجات قالت لي مش حلوين عليك، نحي هذيك نحي مش حلوه مش كذا. انا خفت من الروبه الحمراء، خفت منها كانت قصيره برشا، وانا كوميم جي دي خالي سون تري برونونسي فهمتوا. وعملنا تحتها une doublure باش حتى كي نشطح ما يبان حتى شيء. En tout cas, j'étais très très satisfaite, j'étais très bien accueillie. Alhamdoulilah ya Rabbi, la crème de la crème. Je ne regretterai jamais اني مشيت لفاطمه بوشيبه والله. بالنسبه للميز ان بلاس وبالنسبه للديكوراسيون وكل شيء سيتي بريستيج ايفنتس. وهما جابوا لي كيف معناه معاه هو الى في لو ديكور. هو اللي عمل الديكور الكل. انا من الاول ما كانتش عندي ليدي هذيك على الديكور، لكن افيك لي مويان دو بور عملنا هذوكم ولي ريزولتا ايتي مانيفيك الحق نتاع ربي، ما عندي ما نقول فيه معناها. عملنا ستاند حلي، عملنا ان فيت اللي انا حبيت نعمل حاجه فريش حاجه جون. ويافي زيت عبيد معناها كي سون ان بو اجي معناها خالتي عماتي فهمت، يلزم نعمل تفريق. دونك عملت تفريق وعملت زيت حاجات على فولونتي كيما الشاورما. عملت شاورما بار برجوليه. جيتي ان بو ديسو انا باش نقول لكم علاش، خاطر سونسي نعملوا لحظه برك ما نعرفش شكون عملوا، ما عندي حتى فكره. هما جابوه سيتي بريستيج اللي جابوه. انا خلصت بور 150 ساندويتش شاورما، ما خرجوليش اكثر. احنا شفت احنا في بيناتنا الكل ما كناش اكثر من 75 عبد معناها. او بو دون اور سكر ما مشي على روحه، والعبيد قاعده جيعانه وحبت تاكل الشاورما ما فما حتى حد. وانا مخلفه 150 ساندويتش. جو سي با كيفاش عملوا مشيو. جو ريكوموندري با انا خاطر خليوني فهمت. الحاجه الوحيده اللي انا جيتي ديسو منها في العرس خليوني كاريمون معناها فهمت. ساشون كو انا كلمتهم وقتها بريستيج قلت لهم اوكا او مازال فما دوموند يعملوا انا بعد نخلص. قال لي وي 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 اوكان سوسي. يجيني نهار العرس ويقول لي نو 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 يا دي سوسي. باغ كونطخ حلي اللي هي نتاع الكريب فريمون يعطيها الف صحه. قعدت لي للاخر وفي الاخر بكل فيغ احنا سانسي زاد كيف حاجه اخرى اللي القاعده كلها توفى 4 متاع الصباح تليفون عاملين نحلوا لي ستاند نتاع الشاورما والكريب. كلمتهم قبل بنهارين قلت لهم هاو بلانينغ نص الليل نحلوا الشاورما والكريب للي جون، خاطر برينسيبالمون معموله الحاجه هذيك للي جون. قالوا لي اوكي نسكروا 4 متاع الصباح. قالوا لي اوكي تجيني حلي تقول لي ريحان رانا باش نسكروا ما 3. قلت لها كيفاه؟ قالت لي راهو اكس بيرسون. قال لي ما 3 يتسكر. قلت لها كيفاه ما 3 يتسكر؟ احنا قلنا 4 يا معلم. انا العباد راحوا من عندي 5:30 تاع الصباح معناها فهمت. ان توكا حسبي الله ونعم الوكيل ونتعدى مش مشكل. عرسي تعدى الحمد لله يا ربي. انا في عملنا امبيونس بيا بالعباد المزيانه اللي موجوده والانرجي وربي عطاني على قد قلبي بيان سور. لكن جيتي ديسو في برشا حاجات معناها افيك دو ريكول. توا كي نعاود نخمم فهمتوا حسيلو حلي. باغ كونطخ كي شفتني معناها ما حدش فما شاورما ما فما حتى شيء، خليت لي دي بلا نتاع كريب خاطر ما 3 قالوا تسكر لازمها تسكر. هذاك هو معناها هذاك اش قالوا لها هما. دونك سكرت على روحها. واما خلت لي كريب وخلت لي معناها للعباد باش ياكلوا. قالوا لي فما غوفر ما ريتش غوفر الحق نتاع ربي حتى حد ما شاف الغوفر في السهريه. احمد اكسترا هو لو ريسبونسابل نتاع تو سكي دي سيرفور والبار. بالحق ياسر عباد محلي هكا احمد اكسترا. شنو هي الكونسيبت نتاعو؟ ان فيت الكونسيبت نتاعو هو انه انت مثلا عندك عشاء ماك تعمل مع تريتور. جينيرالمون التريتور هو اللي يمشي لاحمد اكسترا ويجيبوا معاه
فما كوميسيون بيان سور هو يتعدى عليها يزيدك عليها الفلوس. انت شوف التريتور نتاعك اللي باش يعمل لك الميك، لو احمد اكسترا هو يريقل لك امورك الكل، الماعون لي سيرفور الدنيا الكل معناها هو يعملها. دونك انا خساره عرفتها روتار الحكايه هذه بقي راني عملتها هزه من الاول. اما محلي تري اتونتيف. صارت لي فازه قبل العرس بجمعه جيتي ديسو في برشا حاجات فهمت اللي هو ماهمش موجودين. il était très accueillant très accommodant. يرحم والديهم لو البار الوغ لا لي بارمان الموجودين غادي فما بار الكوليزي وبار نون الكوليزي. محليهم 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 بوان بار يهبلوا بالحق. فما حاجتين اخرى لازم نحكي لكم عليهم هي الباند ذا كريف ملا جو عملوا الساعتين الاولانيين. تمنيت اذا كان خلصت اكثر وخليت البعض ما خليتش الدي جي خاطر الدي جي ديسو كيف مشينا له 4 من الناس. حط لنا شويه عربي فما نساء يحبوا العربي حط لنا شويه عربي اوكي درجين اخرين يمني فيا يا ربي قلت شبيه هذا وانا في الجو وقتها مانيش كي نبدا عامله جو هكا ما نركزش مع حاجات النيجاتيف ركز كان مع الحاجات البوزيتيف. دونك سي اختاروا حاجات ما عجبونيش. اما ذا كريف برجوليه كباند انا جو كونفي انا جو ريكوموند فيفمون جوست قولوا له الدي جي هذاك اللي باش يجي كان جاي نفسه كان خليتوهم انتم خاطر عارف برشا فيكم كلموهم بعد ما صار على ستوريز نتاعي وكل شيء. كان فيكم شكون معناها باش يعمل وبعد باش يعمل دي جي كما انا عملت مثلا يقولهم الدي جي هذاك اللي جاي الريحان يا تحكيوا معاهم يعمل لكم بلاي ليست فيها شويه عربي بخاطر على الجو وكل شيء يا يشوف لكم واحد اخر معناها فهمتوا. وشريف والي لو فوتوغراف محليه فريمون ما بنوا ليكيب نتاعو محليها M24 برودكشن اي جيس. let me نبدا متاكده من M24 برودكشن. M24 برودكشن عملوا لي حاجات ياسر مزيانه. الاولاد ياسر محليهم و باغ كونسيدونس يافي خوب عزيزي معناها هو الكاميرامان حسيلو اون ايكيب طياره ياسر محليهم عملوا لي جو. الحق جي با انكور ريسو لي فوتو ولا انا جي با انكور دوموندي نون بلو. دونك هاني باش نسالهم نشوف شنيا الدنيا وشنيا الجو. اما بالحق اون ايكيب مانيفيك هكا يخليوك مرتاحه. وانا راهو جيم با لي شوتينغ دونك يافي ان شوتينغ في الفورفي نتاعي كو جي انولي خاطر جيم با لي شوتينغ بيزارمون وي بيزارمون جيم با لي شوتينغ. وحبينا ان بروفيت الوقت هذاك نمشيو بابكر شويه باش نكون بروفيت دو لا سواري كو نقعدوا فيه فهمتوا. بالنسبه للتكلفه نتاع العرس خالص كل شيء خالص انا مخلصه. اما مش باش نقول على الفلوس ما يجيش ولا قدروا عجبتك حاجه هز التليفون واسال من الاخر. مش نقول لك عرس تكلف لي 10 ولا 20 ولا 30 ولا 40 فهمت. ما نجمش نعملها العمله هذه الحق تاع ربي. لي ريزيرفاسيون كي صاروا الكل ما صاروش باسمي صاروا باسم اختي. دونك ما يعرفوش اللي انا انستغراموز ما يعرفوش اللي انا باش نحكي عليهم من بعد. ابار بريستيج اللي يعرفوا بريستيج خلطوا على روايه حمراء وكارته تحك في كارته كما نقولوا وباكو به معناها فهمتوا. كيما قلت لكم لي روب ايتي ان كادو والحلو من عند ريم من الحلو ما فما حتى حد ما قاليش ما بنوا الحلو نتاعكم. عندك الحلو ولوخكيدي سالي مش نورمال. بار كونتر زاد عملنا جاتو عند غورمانديز ملا بنا شو يطلعوا عبيد يطلعوا حاجات جدد لكن اون فالور سور في البنه غورمانديز سي اون فالور سور من الاخر. كل ما نتفكر حاجه ان شاء الله نقول لكم هذه تو اللي تفكرتوا الكل. دخله الناس الكل يقولوا عليها دخلتي انا والمسيو خاطر تفرجتوا فيها عند بعضي جو بونس. دخلنا على الغنيه اسمها Let's Get Started. تو نلقى فيديو نحطه لكم لهنا. Let's get started. حبينا نبداو في الجو اعطينا الجو نعطيوكم ربوخ. راجلي بالرغم اللي هو ماهوش نحكي لكم عليه شويه بركه باش ناخذ شويه وقت ونحكي لكم على راجلي لان حاجه ما نحبهاش. اما بس خلينا نحكي لكم عليه باش تعرفوا حاجات. راجلي بالرغم اللي هو ماهوش تونسي اما انسان ياسر دمه خفيف ياسر يدخل روحه ما عندوش حتى عقد الى با دي كومبلكس معناها عنده ثقه في روحه عاليه تخليه ثقته في روحه بالحق. جدمير برشا ثقه اللي عنده في روحه. انسان صاحب جو يحب العائله برشا يتشيرش معناها عائلته يتشيرش صحابه. انسان خلق واخلاق تبارك الله عليه بالحق. جو سوي تري شانسوز دو لافوار معناها ان توكا اaujourd'hui. انا راني نخاف شو اللي صارت لي
ملي صار لي الكام تاع الطلاق وطلقت وكيفاش كنت نحكي وليت نخاف. دونك نقول اليوم قلبي يقول لي هكا، اليوم حياتي تقول لي هكا، غدوه يعلم به كان ربي شنو باش يصير، فهمتوا. لكن انا نحب نقول كلمه حق فيه، معناها بالحق من اكثر العباد اللي عاونوني في العوامل الاخرانيه، العامين الاخرانيين كان لي هو السند بالحق. اذا كان انا نقول خاطر انا تشوفوني ديما سترونغ واندبندنت، اي جو سوي سترونغ، جو سوي اندبندنت، جو سوي تري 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 ماتور، وجي اون تري تري فورت بيرسوناليتي. وكان فما شكون عاوني بور افونسي في هذا الكل، افوار اون ميور confiance en moi, avoir une meilleure personnalité, travailler sur soi راهو هو. donc je le dois beaucoup الحق نتاع ربي. خاطر احنا جينيرالمون رجالنا ولا الرجال اللي نعرفوهم حتى اذا كانوا به معاك ديما يرجع لروحه، معناها لا هو ليك انت، امشي انت، il me pousse انا، فهمتوا. معناها انا جو travaillé sur mon indépendance personnelle وهو معايا، ما خلانيش نكون ديبوندونت به هو. حتى كي يعمل حاجه للكوبل يوريني كيفاش يعملها باش يقول لي انا اليوم موجود، غدوه الله اعلم شكون فهمت موجود والا لا. دونك بالحق كي نرى حاجات هكايا نقول الحمد لله. دونك الجماعه اللي واحدة قالت لي انت ما تحبش راجلك صفقة ما خذتوها الا اجباري، ما يجبرني حتى حد في الدنيا هذية وما يكسر عيني حتى حد في الدنيا هذية. وانا راني كش انا اعوذ بالله من كلمة انا واحدة راسها صحيح، واحدة ما تعمل كان اللي في راسها مخك يقف، وما نقدر حد وما نجي نقدر حد دون لو سونس على روحي انا ما نقدر حتى حد، وانا نجي قبل الناس الكل. اما شفتوا راجلي هذيك ماهوش لهواني نتنفسه، ماهوش اللب متاع عناية، لكن وماهوش نص الثاني خاطرني انا مانيش ناقصه. اما السند اللي عندي في الحياه مخفف عليا برشا حاجات. قبل كنت هزه برشا احمال وحدي، كنت هزه كل شيء وحدي، كل شيء هزته وحدي، نضرب في راسي ونصبت وحدي. هو توا معايا، هو ظهري، هو السند. بعد بابا عندي هو، بعد بابا وخويا عندي هو، فهمت. ياسر فرحانه معاه، ياسر فرحانه بيه، نحبه برشا، نحبه. شفت كل ما نشوف روحي قاعده نحبه نقول يا ربي كيفاش نجم نزيد نحبه. قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق. بالحق برشا عيون زرقاء، خروج زرقاء، مانيش انا اول واحده حبيت، وماهوش هو احسن راجل في الدنيا راجلي، لا نتعاركوا، عنده كاركتير ساعات يولي حاجكم خرا ومسخون، عنده اون تري تري فورت بيرسوناليتي زاد، هو عنده اراء وعنده حاجات بالنسبه لي هو خط احمر انا نحترمهم، ومن الاول حاكين فيهم، هو يحترمني، ومن الاول حاكين في حاجات الخطوط الحمراء نتاعي انا. فاهمين بعضنا بالبيه فهمتوا. الحمد لله، الف حمد والف شكر لك يا ربي. العوض شفتوا معاه، شفتوا بيه، عوضني على برشا حاجات خايبه، مش معناها عوضني معناها على الاكس نتاعي، لا عوضني اون جينيرال في الدنيا هذيا، معناها فهمتوا. عوضني على برشا حاجات ما عشتهمش كاملين. عرفت معاه شنية علاقه حب صحيه، شنية اون في دو كوبل سين، ولا هذيكش علمني. خاطر انا ما كنتش نعرفها، باش ما نكذبش عليكم، كنت في بالو اني غير عليا وانه يشك فيا وانه ما يخلينيش نخرج وما يخلينيش نعمل، وعادي هذيك يلزم راجلك، يلزم تسمع كلامه وما فيهاش. هو علمني اللي لا، هو كيفاش يجي انك تعلمني مش تشاورني، اني نعلمك مش نشاورك. هو يعلمني هاني ماشي، هاني عندي، هاني كذا، انك تخرج وتسافر وحدك مع عائلتك مع اصحابك مع روحك حاجه عاديه، حاجه سين. راجلي انا توا في فيفري سافر مع اصحابه وحده راسهم في توا كيف كان هو عامل فواياج دو نص مع دارهم، تشوفوا كان فيا انا بيان سور انتوما فهمتوا. عامل فواياج نص مع دارهم عادي وحده، ماشي مع اصحابه، يمشي لديشالي مع بنات ولاد صحابه عادي بالنسبه لي انا، خاطر عندي فيه الثقه، خاطر نعرف اللي مخه مش خامش، خاطر هو شنية تقول، هي تقول لك هو يعرف شنية عنده في راسه على اولاد. ذوك من الاولاد اللي صاحبك يدور معاهم، اللي راجلك يدور معاهم، مش معناها راجل يدور مع نفس الشيء هذاك. راجلي انا يا اخي ما يخممش بالخايب، خليه يمشي. علاش انا نغص عليه حياته ونفرض عليه حاجات هو ما يجيش على باله، واللي كي انا نقولهم له يجيو على باله. الحمد لله، حسيلو الحمد لله، الف حمد والف شكر على اللي انا فيه وعلى اللي انا باش نكون فيه. لله ما اخذ ولله ما اعطى، راهو بالحق نحكي لكم بجدي. يزي في الف بركه. نسكروا الفيديو لهنا يا جماعه، ونتقابلوا ان شاء الله في فيديو جديد مره جايه. بوسه كبيره.